السلام عليكم، جمعه مباركه. هاد الستوريات موجهين للبنات، لانه ملي كتكثر الحاجة تيخصني ضروري نهضر عليها باش البنات يردوا البال. ولاو كيجيو عندنا بنات اللي كيقولوا لنا نفس الهضره، وبالتالي فمن الواجب ديالي انني ننبه الناس واش هاد الشيء بصح كاين ما كاينش، الله اعلم. ولكن ملي كيقولوا نفس الهضرة كتخليك انك تقول يمكن هاد الشيء possible، والناس اللي هما في هاد التخصص يقدروا يهضروا ولا ينورونا. كيقول لك هذا سيدي كلهم هادو تيلتقيو انهم كيتعرفوا على ناس اونلاين، يعني ما عمرها تلاقات به، يعني غير كتعرف عليه اونلاين وكتجي راك عارف، يعني واحد المرحلة غادي يديروا appel vidéo. ملي كيديروا appel vidéo مع داك الشخص كتقول لك كنكون تنهضر معاه واحد شوية كنترفع، ما باقيش كنعقل على راسي. كيدير لها التنويم المغناطيسي، هادشي اللي بان لي انا، كيدير لها التنويم المغناطيسي. واش التنويم المغناطيسي ممكن يكون اونلاين؟ الله اعلم، هادشي خصو يجاوبوا عليه اهل الاختصاص. ولكن كيترفع، تيقول لك راسي كيترفع، ما كنعقلش على راسي حتى الغد ليه. ومن بعد قالت لي او اللي تيقولوا لي انه داك الشخص يولي كيكون طلب منهم شي لعيبات ملي ما كانوش هما في الوعي ديالهم، ومن بعد تيوليو يهددوهم. هادشي راه وقع لبزاف ديال البنات، راه قلت لكم ما جيتش ودويت عليه، الا انه راه ممكن يكون هادشي بصح. فبالتالي الله يرحم لكم الوالدين، ردوا البال من الناس اللي ما كتعرفوش واللي كتهضروا معاهم اونلاين، انه يطلبوا منكم ديروا معاهم فيديو ويصدق يوقع لكم كما وقع لهاد الدريات هادو. وتبارك الله عليكم.